كما كتشوفوا البنات، هادو المصلين اللي قسمنا ديال الجيل ديال الصبار. كما قلت لكم غادي نخرجوا نص العلبه اللي غادي نديروها سوا لوجهنا اللي غادي نبقاو نستعملوها. حنا غادي ندير دابا واحد السوان قدامكم كيفاش غادي نبقاو نستعملوه لوجهنا. وهذا الماسك ديال اللي قلت لكم غادي نستعملوا الماسك للوجه بلو جيل ديال الصبار. هذه زرعه الكتان كما كتشوفوها، يعني كاع يعني تقريبا كلشي كنعرفوا زريعه الكتان. كنشدوا زريعه الكتان وكنطحنوها كنردوها على هذا الشكل كما كتشوفوا. ها هي بودر ولاتنا بودر صافي. كنشدوا واحد 2 معالق صغار ديال زريعه الكتان مطحونه. هادو كنعطيكم غير افكار كيفاش تستعملوا هاد الجيل ديال الصبار. 2 معالق صغار ديال زريعه الكتان مطحونه. وهذا هو الصبار اللي طحناه الجيل ديالو. كنهزو تقريبا حتى هما واحد 3 المعالق صغار وكنخلطوا الماسك ديالنا. هذا الماسك البنات انا عندي مجرب سورتو مع زريعه الكتان والصبار، يعني بجوج بهم خطيرين. واش نقول لكم البنات، غادي تجربوه وغادي تردوا عليا في لي كومونتير، راه غادي يعجبكم بزاف بزاف. صافي كنشدو كما كتشوفوا هكا وكنقيو وجهنا بطريقه يعني بالصابون، نقيو ونشفوا البشره ديالنا صافي. وكنبداو نحطوا صافي كنديروا هكا على وجهنا، كنحطوا هذاك الماسك على وجهنا المده كما كتشوفوا هكا، المده ديال واحد 20 دقيقه صافي. وكنغسلوا وجهنا الماء دافي صافي. كنديروا شي كريم ولا زيت الزيتون غير هكا تماسيو الوجه ديالكم، كيجي رائع وكيجبد البنات وكيفتح البشره واللي عندها الحبوب. راه رائع هذا الصبار والله البنات الا رائع بزاف. تمنوا تجربوه. وكما قلت لكم هادو اللي شاطونا داك القشور ديال الصبار اللي شاطونا، انا غادي نطيبهم في الماء كما قلت لكم وغادي ندوش بهم. دابا من غادي نصايب شعري ونغسل شعري راه غادي نشلل بهذا الماء، راه رائع الجسم. وكما قلت لكم الا بغيتوا تحتفظوا بهم كديرهم في واحد البلاستيكه وكديرهم في الفريجيدار، كيبقاو لكم واحد 2 سيمانات كيبقاو هكا طريين. وكتشدوا غير هاد القشره هذه وتا هي كتحكوها ليديكم. شويه الكاميرا تعلاش هكا ليديكم، كتحكوا ليديكم 2 مرات في النهار. عرفتي كيفاش كيبيد اليدين بواحد الشكل عجيب قسما بالله البنات. زعما راه مجرب عندي هاد الصبار. كدهنوا كما هكا ليديكم كما قلت لكم اللي عندها الحبوب تشد هاد القشور كما هكا تحكوا لوجهها. وهادو الجل اللي استعملناه كديروا في شي اناء ديال الصبار كما قلت لكم اللي غادي نبقاو نستعملوا به لي سوان ديالنا الماسك ديالنا الوجه. كديروا في شي اناء ديال الزاج وكتسدوه وكديروها البنات في الفريجيدار كيقعد لنا واحد 2 ديال الاسابيع. والجيل ديال الدراري ديال الشعر حتى هو كنخليوها في الفريجيدار، كنحتفظوا به في الفريجيدار 2 ديال الاسابيع كيبقى لنا هاد الجيل ديال الصبار. وتابعوني في لي فيديو غادي نبقى نخرج لكم بهاد الجيل ديال الصبار. غادي نبقى نستعمل منهم لي ماسكات الوجه بزاف. اليوم درت لكم الماسك الوجه ديال زريعه الكتان، وان شاء الله لي فيديو اللي جايين ان شاء الله غادي ندير لكم لي ماسكات اللي غادي تشوفوا. غادي ندخل معاهم عاوتاني شي حوايج اخرين مع هذا الجيل ديال الصبار رائعين كيصلحوا الوجه. وهذا هو الشكل ديال الصبار. نتمنى يعجبكم وتجربوه، راه غادي يعجبكم بزاف. ما تسمنعوش هاد الفكره ديال الصبار. دابا بقى لنا غير الشعر، غادي نخليو ساعه ديال المكانه. والوجه ديالنا كما قلت لكم سوا 20 دقيقه وغادي نغسل شعري ونغسل وجهي وغادي تشوفوا الشكل النهائي ان شاء الله ديال الشعر. كما كتشوفوا البنات درت داك الماسك ليديا، درت لوجهي يعني ظروف ما عرفتش نقدر نبين لكم وجهي، ودرت ليديا 20 دقيقه. هذه اليد اللي درت لها هذه هي، شوفوا الفرق هذه اليد مع هذه اليد. هذه هي اللي درت لها الماسك 20 دقيقه ديال لو جيل ديال لالوفيرا. شوفوا الفرق. درت لهاد اليد شوفوا البيوضه كيفاش عطات داك ليكلا، البيوضه تنقات اليد وتفتحات. شوفوا الفرق مع هذه كي دايره.